السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو واحد ليكزارسيس على لي تريونغل سومبلابل باش نبينو لي بروبريتي اللي شفنا في لوكو. داكوغ. الوغ قبل ما نبداو حاولوا تبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم. الوغ على بركة الله عندنا ABC et MNP sont deux triangles tels que عندي BC de le côté BC 9, on dit BC وهذا c'est 9 centimètres, on dit BAC 58, on a l'angle, on a الزاوية BAC 58 درجة. ABC الزاوية ABC 42 درجة. On dit le triangle NMP الزاوية NMP 58 و MNP 80 درجة. الوغ هنايا باش نجاوبو على السؤال عندنا ديمونطري كو لي تريونغل ABC triangle ABC et MNP sont semblables. هاد ABC و MNP خصنا نبينو بلي سومبلابل انطلاقا من دوك لي بروبريتي اللي شفنا في لو كور. شنو اول حاجه خصنا نديرو هنا؟ ديمونطري كو لي تريونغل ABC MNP سون سومبلابل. غادي نرجعو ونشوفو عندنا لي زونغل ايغو. عندي BAC ايكال NMP. الوغ غنديرو هنايا solution. عندنا هنا شنو عندنا؟ الزاوية BAC شنو كتساوي لينا؟ كتساوي لنا الزاوية NMP كتساوي 58. بجوجهم كيساويو لينا 58. متفقين؟ هنايا لاحظوا واحد الزاوية هنا هادو كيتساوي، هادي كتساوي هاد الزاوية. لاحظوا هاد الزاوية ما عرفتهاش، مجهولة. كيفاش غادي نعرفها؟ كنعرفوا بلي مجموع ديال الزوايا ديال شي مثلث كيساوي 180. الا جمعنا الزاوية هاد BAC، جمعنا الزاوية BAC زائد الزاوية CBA، الزاوية BCA زائد الزاوية BCA شحال غتساوينا؟ 180 درجة. الوغ حنا بغينا الزاوية BCA كنعرفو هادي BAC شحال كتساوي، هادي يعني غنديرو 180 ناقص BAC زائد CBA. متفقين؟ 180 درجة ناقص BAC نعوضوها BAC 58 درجة زائد CBA اللي هي 42 درجة. متفقين؟ الوغ 180 درجة نقسم منها 58 إلا زدناه على 42 عندنا 10 هي 100 درجة. 180 ناقص 100 يعني 80 درجة. BCA 80. الوغ هادي 80 درجة. الوغ لاحظوا عندي هنايا 80 وهاد الزاوية MNP 80. الوغ شنو غادي نقولو؟ غنقولو بلي ACB، الزاوية ACB كتساوي لي الزاوية في المثلث الثاني اللي هو MNP، الزاوية MNP. متفقين؟ الوغ في المثلث الثاني شنو هي الزاوية اللي ما كنعرفوش هاد الزاوية MPN هادي. الوغ قلنا هادو بجوج متساويين صافي سالينا منهم، بقات لينا هادي وهادي. غادي نشوفو شحال كتساوي. الا لقيناها كتساوي هادي راه غادي نقولو بلي المثلثان متشابهين. مزيان. نفس الميثود
عندي مجموع زوايا المثلث 180. الوغ الزاوية عندي غنديرها مباشرة ام بي ان شنو غتساوي ليا؟ هي 180 درجة ناقص هاد الزوايا بجوج، ناقص 80 درجة زائد 58. باردون، 58 درجة هي 180 درجة ناقص، عندنا 80 ونزيدو عليها 50، 130 تقريبا 138. فغادي الباقي غيكون هو 42 درجة. الوغ ام بي ان، لاحظوا 42 درجة. الوغ ام بي ان كتساوي ليا الزاوية ا بي سي. ا بي سي كتساوي ليا الزاوية ام بي. لاحظوا زوايا هاد المثلث الاولاني، زوايا هاد المثلث كاملين 3 كيساويو ليا زوايا المثلث الثاني ام ان بي. شنو غنقول هنايا؟ الا رجعتو للدرس، ملي كيكون عندي هو الدرس اللي درنا، ملي تيكون عندي زوايا ديال شي مثلث كيساويو ليا زوايا المثلث الثاني، الزوايا ديال شي مثلث كيساويو ليا زوايا المثلث الثاني، فكنقولوا باللي تريونغل سامبلابل. كنقولوا لي دو تريونغل سون سامبلابل. الوغ نقولوا دونك لي تريونغل، اذا المثلثات متشابهة، لي تريونغل ا بي سي اي ام ان بي، باردون باش كيحسب لي متيبانش ليكم هنا، ام ان بي سون سامبلابل. داكوغ. الوغ غادي ندوزو لا كيسيون 2. عندنا كالكولي بي ان، غنكالكوليو هاد الضلع بي ان ساشون كو ا بي كتساوي 12، ا بي كتساوي 12 و ام بي، ام بي شحال كتساوي لنا 10. متفقين؟ ام بي 10. شنو غنديرو هنا غادي نستعملو الخاصية ديال لي غابور. هنا غنقلبو على، غنحددو بعدا لي كوت لي زونغل اومولوغ، لي زونغل ايغو لي متساويين، وهادوك لي كوتي اوبوزي، لي كوتي اوبوزي. كنعرفو بلا لي كوتي ديال لو تريونغل سامبلابل سون بروبورسيونيل، متناسبين. الوغ عندنا الاضلع اللي كتشوف لي اوبوزي، دابا بحال هاد الضلع اللي قبالتو هو الضلع، وهاد الزاوية قبالتو هو الضلع، كنقسمو هاد الضلع على الثاني. المهم تبعو معنا صحيح. غنحددو لي كوتي هنايا، عندنا لي زونغل اومولوغ، وكل اونغل لو كوتي اللي مقابل معاه، لي اوبوزي معاه. غنبداو عندنا بي ا سي. لاحظوا بي ا سي، بي ا سي عندنا مع من اومولوغ، مع من بي ا سي مع ان ام بي، مع ان ام بي، هادي ان ام بي، ان ام بي. الوغ بي ا سي اين كوتي لي اوبوزي هو هذا بي سي. الوغ بي سي اومولوغ مع من؟ مع ان ام بي. ان ام بي لوبوزي ديالها هو الضلع ان بي. متفقين؟ غنشوفو الزاوية الثانية. الزاوية الثانية ا سي بي، عندنا ا سي بي، ا سي بي مع من متساوي هاد ا سي بي 80 مع هادي، مع ام ان بي، ام ان بي. وهاد ا سي بي شكون قبالتها؟ ا سي بي قبالتها ا بي، ضلع ا بي. وهاد
ام ان بي القبالته هو ام بي. ام بي. نشوفو الزاوية الثالثة ا بي سي. ا بي سي ساهل، خاصكم غير التركيز. ا بي سي. ا بي سي شكون مع من مساوية هادي مع هاد الزاوية، مع الزاوية ام بي ان. ام بي ان متفقين. هاد ا بي سي شكون الزاوية اللي اوبوزي معاه، شكون الضلع اللي قبالته ا بي سي؟ بطبيعة الحال هو ا سي، نحطوه اومولوج مع من شكون كيشوف الزاوية ام بي ان. ام بي ان كيشوف الضلع لو كوتي ام ام ان. متفقين. دابا شنو غندير لو غابور. لو غابور مزيان، هذا هو لو غابور ديالي، كيتكون من 3 ديال لي غابور. الضلع الاول عندنا مع من اومولوج مع ام بي غنديرو بي سي على ام بي، ثم ا بي على ا سي. ا بي على ام بي، باردون، على ام بي، و ا سي على ام. باش تاكدوا باللي عندكم صحيح، هاد الاضلوع كاملين ديال نفس المثلث، ديال هاد المثلث، وهاد المقام الاضلوع ديالو كيتكونوا كاملين من المثلث الثاني هو هذا. غادي نشوفوا كيفاش اش قالنا هنا في السؤال. كالكولي بي ان. فين هي بي ان ولا ان بي؟ هي هادي، نقدروا نقولوا بي ان ولا ان بي. متفقين. لاحظوا معايا هنا بي سي كنعرفوه 9، نقدروا نعوضوه. ان بي مجهوله هي اللي كنقلبوا عليها. ا بي، شوفوا ا بي عندنا كتساوي 12، ام بي عندنا كيساوي 10. اسي واش نقدروا نستعملوه؟ ما عندناش اسي. ام ان ما عندناش شحال الطول، الوغ ما نستعملوش هاد، يعني غنستعملو هاد لو غابور وهاد لو غابور باش نخرجوا هاد بي ان. غادي نقلبوها باش ما تدوخوش، نديرو لها بي ان. الوغ غناخدو بي سي على بي ان كيساوي لنا ا بي على ام بي. غنديرو القاعده ديال نديرو كخوا هنايا، واحد في واحد، نضربو كل واحد في واحد، غتولي لنا بي سي مضروبه في ام بي كتساوي لنا بي ان. بي ان مضروبه في ا بي. هنا المجهول ديالنا شنو هو؟ بي ان. هادو كاملين كنعرفوهم شحال كيساوي. بي سي كنعرفوها شحال كتساوي، هادي كنعرفوها شحال كتساوي، هادي كنعرفوها. دابا نعوض. بي سي شحال عندنا كتساوي؟ بي سي كتساوي 9. ام بي، ام بي شحال كتساوي لنا 10. بي ان هي اللي تنقلبوا عليها. ا بي شحال كيساوي؟ ا بي 12. مزيان. الوغ عندي 9 في 10 90، بي ان في 12. هاد بي ان غنجيبوها لهاد الطرف. متفقين. الوغ غتولي 90 مقسومة على 12، حيت هاد 12 غتجي هنا بالمقام، غتولي 90 مقسومة على 12. متفقين. هنايا 90 نقدروا هاد 90 هنا نختازلو. 90 إلا قسمناها على 3 غتعطينا 30. هنا نختازلو على 3، 12 على 3 تعطينا 4. نقدروا نزيدو نختازلو هنايا 30 نقدروا نقسموها على 2 غتجي 15. 4 نختازلو بجوج، 4 على 2 يعني 15 على 2، و 15 إلا قسمنا على 2 هي 7 11. متفقين. الوغ دونك بي ان ضرب بي ان كيساوي لنا 7.5، 7.5 سنتيمتر. الوغ بهاد العملية نكون وصلنا للنهاية ديال لا فيديو. نتلاقاو في لي فيديو جايين ان شاء الله. الى اللقاء.